اما هلا نحن وياكم رح نروح مع كاميرا تلفزيون مستقبل كاميرا عالم الصباح والزميله زينة جامبي يلي زارت جمعيه الارشاد والاصلاح. خلينا نشوف سوا هالروبورتاج. مرحبا. من خلال شهر رمضان المبارك حبينا بكل حلقة نقوم بزيارة لمركز أو مؤسسة أو جمعية خيرية لبركة بهالمناسبة نقدر ندخل الفرحة والبسمة لقلوب وعقول كل الأولاد. نحن موجودين اليوم بجمعية الإرشاد والإصلاح الخيرية الإسلامية، وكل رمضان وأنتم بألف خير. مدام جيران بدي اقول لك كل رمضان وانتم بألف خير. خبرينا اكثر عن شهر رمضان المبارك وقد ايه الجمعيه هيك بتساعد وبتهتم بكثير من الناس اللي بحاجه. رمضان مبارك أول شيء لك زينة ولجميع المشاهدين. طبعا نحن بجمعية الإرشاد والإصلاح وهي جمعية خيرية إسلامية تأسست من 34 سنة تقريبا. نعنى بشكل الأكبر بالعمل الخيري أكيد، وعندنا ميادين أخرى اللي هي ميدان تربوي، ميدان دعوي، وميدان اجتماعي. رمضان بطبيعة الحال هو شهر العمل الخيري أكثر شيء، والشغل على الروحانيات والدروس الدينية والتراويح والصلاة والأمور الدينية. بجمعية الإرشاد والإصلاح السنة نحن أطلقنا حملة رمضانية مثل كل سنة تحت شعار وقفة تترك أثرا. وقفات الخير نحن بجمعية الإرشاد والإصلاح عنا كثيرة برمضان، طبعا عدا عن الإفطارات اللي بنقوم فيها للأيتام اللي هي إفطارات الفرح، والإفطارات للمسنين اللي هن الأطفال والمسنين من أكثر الفئات اللي هن بحاجة لحضن معنوي ومادي. في عنا كمان أكيد توزيعات خيرية، حصص رمضانية، في عنا أكيد إفطارات لصائمين متنوعة، في عنا لعبة العيد وكسوة العيد يعني ثياب العيد للأولاد. نحن عنا المحاضرات والدروس الدينية، وإذا بدك الشحن الروحاني اللي بيحتاجه كل إنسان برمضان موجود عنا عبر المساجد التابعة لجمعية الإرشاد والإصلاح بجميع مراكزها بلبنان. وين مراكزكم موجودة بالمحل ما نحن موجودين هلا عليه؟ مركزنا الأساسي بتلة الخياط، مركز السلطان محمد الفاتح. المركز الثاني اللي نحن هلا متواجدين فيه حاليا هو مركز السيدة مريم ابنة عمران بمنطقة الكولا ببيروت. طبعا عندنا مركز الحسن بعرمون ومناطق ومراكز أخرى منتشرة بطرابلس، يعني بكل المحافظات اللبنانية إذا بدك. شو بتعملي عادة برمضان؟ بصلي، بصوم، بقرا قرآن، بساعد ماما. شو بتساعديها لماما بالبيت؟ بالأكل. برافو. ومبسوطة أنت وأصحابك هون؟ ايه. بتلعبوا هون وبتتسلوا؟ ايه. أكتر من البيت؟ ايه. شو اسمك يا حلو؟ بكر. بكر، شو حلو اسمك، شعراتك كتير حلوين. مين عمل لك اياهم حياتي؟ ماما. شو اسمك انت؟ حمزة. حمزة، شو حلو اسمك. خبرني كيفك انت برمضان، شو عم تعملوا؟ أبصوم. برافو. وانت واصحابك قد ايه بتحبهم؟ كتير. قد ايه عمرك انت؟ 12. العمر كله. كيف عم تقضي وقتك هون؟ مبسوط؟ ايه. قد ايه مبسوط، كتير ولا شوي؟ كتير. شو بتعملوا عادة؟ بتلعبوا؟ بنلعب وبنحضر حلقة مع الأستاذ أحمد. نحن من خلال شعار الجمعية العام نحو عمل إنساني متقن، ومن خلال شعار رمضان وقفة تترك أثرا، نحن عم نشتغل لنترك أثر في هؤلاء الأولاد وأمهاتهم وعائلاتهم. نحن عم نشتغل كتير على الأم،
الأم بالنسبة لنا هي المحضن في غياب الأب، وحتى أحيانا في وجود الأب مع انشغاله هي الأم عم بتضلها هي المحضن في البيت وهي العمود الأساسي في المنزل. فعم نشتغل معها برامج دعم نفسي، عم نشتغل معها برامج دعم صحي، برامج تربوية، برامج كيفية تربية الأولاد، برامج كيفية التفريغ وكيفية أنه تعيش حياة نفسية مرتاحة حتى تستطيع تتخطى الصعوبات، إلى جانب برامج الأخرى التوزيعات اليومية والكفالات والأموال التي تعطى لهذه العائلات. بالنسبة للأولاد كذلك عنا برامج كتير مميزة، عم نجرب نكتشف المواهب مثل موهبة الإنشاد، وفي عنا برامج ثقافية، عنا برامج دينية لهؤلاء الأولاد، عنا برامج ترفيهية، عنا دورات صيفية، مجموعة متعددة من البرامج عم نشارك فيها أكبر عدد ممكن من هؤلاء الأولاد، يعني حتى نرتقي فيهم، لأن حابين بالفعل أنه نترك أثر في هؤلاء الأولاد وفي الأمهات وفي العائلات يعني.